السلام عليكم يا اغلى متتبعين. هذا النهار ان شاء الله غندير لكم كيكة ال moule العجيب بمقادير سهلة وزوينه. جوج بيضات، نص كاس الزيت، نص كاس سنيده، كاس لاروب الحليب، معلقه كبيرة ديال الكاكاو، جوج خمارات وشوية ديك ديال النسمه ديال ال fraise والطحين، جوج كيسان ونص. ها انتم دايرة ديك القريصه ديال الملحة في ال bol. غندير هذاك جوج بيضات. هذه راها زوينة، تجي زوينة والمقادير ديالها موجودة في كل بيت وتعجب حتى الدراري الصغار. هكايا ال goûter والفطور. نديرو هذيك نص كاس الزيت ونص كاس السكر ونخدموا هادشي مزيان تيتجانس جميع العناصر. هذه تسميتها كيكة ال moule العجيب. تيقول لك تنديروها في الوقت الضائع حيت دغيا تتوجد، ما فيهاش زعما بزاف المراحل، دغيا تتوجد. من بعد نضيفوا هذاك كاس لاروب ديال الحليب حتى هو نخدموه مزيان. وهاد الكيكه راه تجي شوية خفيفة، ما خصهاش تجي ثقيلة. نزيدو هذيك المعلقة ديال الكاكاو ونغربلوها، واخا راه هي مغربله وعاود نزيدو نغربلو حيت هذاك الكاكاو تيبدا يتكركب. هانتوما غتلاحظوه في الشبكة خصو يتغربل ويتعاود حتى هو. نخلطوه مزيان. ومن الاحسن ديريه في الاول، ما ديريهش مع الطحين باش دغيا تيتخلط. لا درتيه مع الطحين تيجي شوية صعيب في التخلاط، تيتخلط. هانتوما مزيان. وهذه النسمه ديال ال fraise، اي نسمه بغيتي ديريها ديريها. انا عجبتني النسمه ديال ال fraise، درت النسمه ديال ال fraise تجي زوينة مع الكاكاو. بغيتي اي نسمه ديريها ديريها، اي نسمه موجودة عندك في الدار ديريها. ومن بعد ما نخلطوا هذا الشيء مزيان غنزيدوا هذاك جوج كيسان ونص ديال الطحين، راه هما معبورين مغربل ناضي، تنغربلوها درتو في الزلاف. ها هو بعدا. وغندير هذاك جوج خمارات، هانتوما كي تلاحظوا. من بعد ما جمعت جميع العناصر هانتوما غتبان لكم الخليط ما ثقيلش وما خفيفش بزاف، ولكن هو خصو شوية يكون خفيف على الكيكه العادية. انا خديت ال moule ها هو دهنته ودرت ليه شوية الفينو ودرت شوية كاوكاو concassé. بغيتي ديري كاوكاو concassé، effilé، الجنجلان، اي حاجة بغيتي ديريها ديريها. ساعة انا واخا درتو ما جانيش مزوق من برا، ما فهمتش علاش. مولفه تنديرو تيجينا ديك الجناب ديال ال moule العجيب تيجي مزوق، وفي هاد المرة ما عرفتش كاوكاو هبط لتحت. من الاحسن ديروه الجنجلان، حتى الجنجلان تيجي زوين. هذاك الجنجلان الابيض تجي مع هي اللون ديالها كحل، وتدير داك الجنجلان الابيض هكاك من الفوق تيجي فيه الزواق زوين. انا درتو في ال moule العجيب. غنضربو شوية مع الطبلة باش تقاد الكيك وتخرج هذاك الهواء اللي فادا. وغندخلو هانتوما غندخلو الفران، ودرت منه تحت منه طاوه اخرى باش يطيب. هانتوما شوفوا العافية راها قليله باش يطيب على خاطرو. هنا غنوريك شنو غنديرو في الكريمة. درت كاس ديال رايبي وغندير كاس ونص ديال الحليب. هانتوما كما تلاحظوا كاس ونص ديال الحليب، وغنديرو 3 المعالق سنيده على حسب الذوق، كل واحد سنيده اللي بغا. وغنديرو flan، هو من الاحسن ديروا ال flan ديال ال fraise. انا ما لقيتش عندي ال flan ديال ال fraise، درت هي ال flan عادي. هو من الاحسن ديري ال flan ديال ال fraise تيجي الذ وزوين. وهنايا 3 المعالق ديال النشا، راه معبورين 3 المعالق ديال النشا. نخلطوا هادشي كله في البارد، خلطوه مزيان حتى ما تتبقاش هذيك الحبيبات ديال النشا باينة. نتمنى تعجبكم هاد المسكوته. تبارطاجوها مع الاهل والاصحاب باش تعم الفائدة وتشجعونا ونديروا لنا like ان شاء الله. انت وزدت راس المعلقة ديال نفس النكهة اللي درت في مسكوته ديال ال fraise باش تعجز الذوق ديال ال fraise في الكريمة. وغنديروه فوق البوطه حتى تيبدا يتقال، ومن بعدها تنحيدوه. ها نتوما كما تشوفوا ويدك ويتحرك باش الكريمة ما تتلصقش. ها نتوما ها هو من الدار بدا داك البويقات الكبار تيبانو. ها نتوما كما تتلاحظوا غنخويه فوق مسكوته. ها نتوما هو خويتو. ها نتوما شوف الكيكه كي جات. مشات ليا داك المقطع فاش كنت نزوقها، درت شوية الحب الملوك، درت la sauce ديال الشوكولا باش زينتها، واي واحد يزينها كيف بغا. ها نتوما حتى ديك الكاوكاو اللي قلت لكم درت ما بانش من الفوق، من الاحسن ديروا الجنجلان. الكاوكاو هبط ليا الوسط ديال الكيكه. انا نقطع لكم الطريف غتشوفوها كيف جات، وتتجي خفيفة وزوينه، مسكوته تتجي غزاله من الداخل. ها نتوما انا نوريكم. ها نتوما شوفوا كي تجي زوينة، وهذيك la crème تا هو تيجي ساد راسو. نتمنى تعجبكم، والى اللقاء.